السلام عليكم. اليوم جينا لحديقة الحيوان. يا ابو صابر اركض اركض. ها وين رحت؟ وين لبدت؟ وين لبدت يا معود؟ لبد ما يريد احد يصوره. نشوف هنا ايش عندهم ما عندهم. هاي اول مرة اجي هذا المكان. هنا عندنا هذن الحيوانات موجودات. عشان لان كلهن صغار هسه، يعني هسه مولودات. محفرات القاع. ربع شكله. لك تعال خلينا نصورك، تعال. هاي الطيور الغرنوق، فلامينغو. هذا هنا نم صغار كلش صغار. وهنا هذا موجود. تعال. شكله بس هذا الحائط يعني مسوينه هم بحيث ما يقدر يطفر من عنده. شو كله نفس الشيء، شنو السالفة؟ والله هنا على اساس اكو دب، خلينا نشوفه وين الدب، بس لا يطلع ماكو دب. لا دب وسد الباب، ماكو، ما موجود الدب، ضحكوا علينا. هنا أنا همين على اساس اكو دب، جوا هم ماكو. لا والله ذاك موجود هناك على الشجرة، هسه نشوفه من الصفحة. اي هذا بين الدبدوب يحك بظهره. اما اعرف هو حجمه هيجي لو هذا صغير. هذا يحك بجرب. خلينا نشوف بعد ايش عندهم. هذا شلون يباوع، شلون يباوع. لك هلا ابو وجه السمح، فدوى وجهك شحالاته باع. ويلي يابا هذا الثاني، هذا الفهد باع شلون يباوع. زين هذا يجي سريع اصلا من هنا يقدر يقمز. زين هذا الفهد. انا وين اباوع على الفهد والكاميرا مو عدله. شلون صافن عليه هذا. يقول له والله بيك غدوة. ادري شنو شو هذا هنا همين دب وماكو بس واحد صغير. ومخلي له هذا الحوض هنا بمي وسمك حتى شنو يصيد وياكل. بس ماكو. هذا يقول له غذي روحك بروحك. هذا على اساس ان انا دب هذا القهوائي. والكذابين ماكو، هذا اسود. دبدوب ادري صاعد فوق ومطينا ظهرك شكو. والله عرفنا اسمه، در وجهه عليه. حلو حلو، لا حلو المكان. هي احسن من ذيك مال فرانكفورت رحنا لها ماكو لا دب ولا فهد ولا شيء. هذا هنا شنو؟ ارانب صحراويه يمكن. هذا شكله كأنه كنغر. شنو هذا؟ والله ما اعرف شنو هذا. هذا لا هو ارنب ولا هو شباب اللي يعرف هذا شنو اسمه يكتب لنا بالتعليقات، بس مو روح يطب على جوجل بي وذاك خيه باع وين لابد ورا شجره، بس يقمص عيونه سود كأنه غزال. هذا واحد وهذا الثاني وذاك صار ثلاثة، يعني زين. هاي البناية صابغينها وردي خفيف يخبل، تماثيل جوا. يعني هاي بحيرة بيها طيور. طيور. باط، دجاج مي. هذا الدجاج مي. الديكورات. هناك شكل نشوف. والله شباب هذا الفيديو كنا راح يطول يعني، عذرونه، بس هو فيديو حلو يعني. واحد شوف يعني حيوانات غريبة ما شايفين قبل. هنا شكو، هنا هذا مكان مال الطير، ما دام مخلين هذا الشبك عليه يعني هنا مكان مال طير، يما صقر، نسر، شاهين، بومة. لا والله لا بومة ولا صقر ولا شاهين، هذا مال هذا القط. Schaltkatze. قرودة، شمبانزي، وينهم؟ شو ماكو؟ اعتقد جوا. والطيور هاي هسه صوت الطير موجود، ما انتبهت لاني وين. منين ندخل لهم ذولا؟ منا ماكو مكان. هنا على اساس هم اكو قرودة، بس ذن بطات هنا موجودات. باش قد حلو اجن. نعم قدرنا نطلع، ما يدرون هذا جام هنا. هذا القندس وهذا الخنازير، هذا ما اعرف شنو، بس ماكو، يمكن جوا هناك بالبيت خاتلات. خلينا نوقف التصوير شوي. هذا الشمبانزيات. لازم اقرب الكاميرا كلش على الجام يلا يبينن. هذا النمر يا ابي، هذا الجام ضد الرصاص. سمعوا الطبة مالته ايش قد متين. مسوي له بحيرة شنو يسبح؟ هنا شكو. ماكو شي. شو هاي الحمير لونهن اصفر، حلوات ذني. بس من انا بعيدات علينا. باع النمر باع. تعال يا معود، تعال يا معود. لا دخل جوا. وإلي على الكعبة باعش كبرى. قد البقرة. وين عبالي القاه هنا؟ هو دخل من هنا بس من وين راح؟ يا بذا اوقع بيده عضه واحدة بس يبلعني بلع، ما يعضني. هذا ابو غضنفر، ابو غضنفر تعال، تعال ابو غضنفر تعال. لا وين راح هذا؟ دخل هناك. باع السمك. ويلي ويلي يابا، انا هذا اهم شي عندي، اهم شي عندي هاي الاسماك. با كل وحده ايش كبرها ما شاء الله. والله لا ما ابغى غضنفر هنا انا. ذاك ابو غضنفر تعال يا معود. راح يتمشى، راح يدخل من هنا وهناك ياخذ له فره ويرجع. محبوس شو يسوي؟ بس يتمشى. لا شغله ولا عمله، حابسينه. اخذ له فره راح يطلع يرجع نفس المكان. ويا ابو غضنفر، من نادر وجهك علينا. يقول لك العقلك انا اسد، انا ملك الغابه، باوع عليك، اسمع كلامك. هو ما يدري حابسيه خطيه هنا. با رجع بس يفتر هناك ورا الشجرات، يفتر هناك. بلكي من هنا يصير وجه بوجه. يا يابا صوت الجام. ايه شافنا. تعال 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 تعال. اسمع صوته يزعر. ايه. وحده الاخ اقوى. ويلي يابا، باع راسه ايش كبره. سبحان الخالق. شكو ما نروح من هناك، خلينا نرجع. هذول والله من زمان اريدكم. هذول باعوا بس يعلفون، نور المالكي وحيدر العبادي وعادل عبد المهدي. زين، وذولاك اياد علاوي وابراهيم الجعفري، هذول اللي حكموا العراق. اياد علاوي، ابراهيم الجعفري، نور المالكي، حيدر العبادي، وعادل عبد المهدي، هذول اللي دمروا العراق هم هذول. يلا انتم بعد شايفينهم تعرفونهم، ما يحتاج نطول يمهم. نروح نشوف لنا شيء احلى. حسبي الله ونعم الوكيل بالحكومة العراقية. شباب هذا الفيديو راح يطول، اسفين، بس شو نسوي، هو لازم لانه حتى نصور لكم المكان كليته. خلينا نوقف التصوير هنا. بقى شباب جيت من هنا قلت خليني اروح بغير مكان، هم لقيتهم قدامي، او غير مجموعة. هذول هنا بعدهم نشيطين، نهم يعلفونهم يرتبونهم، بعدين يخلونهم مكان من مكان ذولاك. هذول الجدد اللي راح يجون، هذولاك القدام هناك شامرينهم، هذول الجدد باوعهم. ايه ذولا بيهم شوية نشاط. هنا شنو؟ البطاريق. بس ليش هاي مخلينا هيك حتى واحد ما يتقرب عليهم؟ شنو؟ شلون نصورهم لعد هاي هيك مسوين انتم؟ هذولاك شباب هاي البطاريق شلون مخلين هنا؟ هذا يريد ثلج، يريد ماي بارد قوي. وهاي الطيور عندها شوارب بيض. هذني شنو ذني؟ مع المنقار مالته من قدام عريض كلش. شباب من اللي يعرفون يكتب لنا بالتعليقات، خلينا نعرف اسماء هذني شنو. باع وين صاعدات فوق شجرة، ما انتبهت لي هسه يلا شفتها. يصفق بمنقاره، يصفق. أظن هنا الشباب الطيور هاي المغردة مثل البلابل، شكله نفس البلبل هو تقريبا. هذين كلهم طلعنا اصوات، كلهم حتى ذن الجلجاء. هذنيك همين هناك اثنين بس ما يبينون. هذني اشكالهن. صار كلش حلو هذا الطير. ذني باعو. مكان كلش كبير، بس انا يعني ما صورته كله لانه ياخذ وقت اكثر من ساعة. هنا على اساس اكو فقمات، بس وين الفقمة؟ شو ماكو؟ ماكو فقمة. Guck mal, wie viele sind denn da? Eins, zwei, drei, ich glaube fünf, ne? Meinst du, das ist das Kleine, die Merle? Wir sollen wir mal weitergehen, bevor es anfängt zu regnen? Wollen wir mal gucken, ob wir zu den Affen gehen? شباب المكان كله كبير، فما اقدر يعني اصوره كله حتى ما يصير وقت هوايه. يعني سويت الصفحه كلها ما صورتها، ما رحت هناك. فخلي من هنا ونرجع. خلينا نرجع. اي لقيناها اخيرا. تعبت انا من المشي، تعبت. هذا هو موديله هيك يصير، المقعد مالته لونه وردي. يعني 24 ساعة قاعد. وهذا وين صاعد؟ خلينا نروح نصور غير مكان، شوف شنو بعد اكو حتى ما يصير وقت هوايه. الغزلان. ايه تعال، شلون يبان عليه؟ تعال تعال تعال. وايد قد حلوات. كلهن لابدات من المطر، لأن تمطر. خلينا نروح نشوف غير مكان همينه حتى نكمل الفيديو. هنا عندنا هذني. ما اعرف هذا شو يسمونه. شلون يباوع. وذاك اسود وابيض. لان هواي هنا جو الابدات. اخواني احبائي، ونختم الفيديو بطيور الفلامينغو. تحياتنا لكم واسفين عن الاطاله، واتمنى عجبكم فيديو، ولا تنسون اللايك والاشتراك بالقناه حتى توصلكم فيديوهاتنا القادمه ان شاء الله. بس هذني غير، الالوان مالتن هنا غير، ما اعرف. يلا bye bye حبايب قلبي، انتظرون الفيديوهات القادمه ان شاء الله.